مرحبا. هلا يا أخوي. هذا عنوان بيت أماني؟ بيت أماني، خير؟ تفضلي، هذا ال package إلها. وأخيراً وصل. من هو هذا اللي جايب لك هدية، ها؟ ولك افرضي أبوك اللي فتح الباب، كان شو صار؟ ولا جدتك، ياي كان فضحتنا. وشو المناسبة؟ فكرك بتمر علي هالشغلات؟ هسه بدك تقري وتعترفي مين وكيف وليش. اتفضلي. أي ماما، هدول أواعي وصيتهم على الإنترنت من موقع حلزون. حلزون؟ وصيتي أواعي؟ هذا حلو وهذا حلو وهذا كمان حلو. أف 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 أف، وكمان إكسسوار ومكياج. ماما، كل إشي بتفكري فيه بتقدري تشتريه على النت، وأرخص بكتير وبوصل لحد عندك. معقول؟ أنا بحلم ولا بعلم؟ بس أماني، كيف رح أعرف قياسي؟ هون ماما، دوري على XXXXXX large. أنا رايحة أجيب المتر، خليكي هون ما تتحرك. يا أبو رعد، بحال البلاش. شوف شوف هاي يا أبو رعد. إيه هاي حلوة وهاي أحلى منها. وشو المطلوب مني؟ بدنا نطلع بطاقة ائتمانية زي تبعت أماني. شو؟ رح نوفر توفير إشي ما بتخيله العقل. معقول ما عمرك وصيتي أونلاين أواعي؟ أي هو بس أواعي، كريمات وإكسسوارات وجزادين، إشي ما بتخيله العقل. أونلاين؟ pardon حبيبتي، أنا أواعي أصلاً كلها من باغي، بجيب لي إياهم أبو ركان حبيبي، يقبرني أبو ركان. أنا ما بشتري حيلا ولا أنتي بتعرفيني أم رعد. على كل حال أنا بس حبيت أوعيكي والباقي عندك. يلا شكراً على القهوة، قصدي ال Turkish coffee. إيه شو تأخروا؟ وينهم؟ ألو، ممكن أطلب 3 بيتزا large و20 wings؟ لا لا مش كاش، في طريقة أدفع أونلاين؟ ممتاز حبيبي حبيبي، شكراً. ثوف ثوف، هدول السماعات كانوا 300 صاروا 100. ولك أنت مجنون تدفع 100 دينار على سماعة؟ ولك شو مالك أهبل أنت؟ على الفيزا. يا زلمة إذا هيك خليهم 2. إيه وصلوا وصلوا. شو يا أم رعد؟ كيف الشغلات الحلوة الرخيصة اللي جبتيها؟ يلا فرجينا. فرجينا؟ بفرجينا. هاي طلعت صغيرة شوي، يعني مش كثير، وهاي طلعت كبيرة، وهاي طلع بدها بطانة. أيوة، وشو العمل؟ إيدك على 20 ليرة، أروح عند الخياطة أزبطهم. ونسيت أحكي لك، طلع كمان في 5 ليرات شحن. ألو؟ مرحبا مستر أبو رعد، بس حبيت أخبرك إنك تعديت سقف الفيزا تبعك، إذا في مجال تغذي حسابك بأسرع وقت ممكن. شو؟ أم رعد؟ هيك كثير يا أبو رعد. طول بالك طول بالك، بس خليني أفهمك. يا أبو رعد طول بالك. وشو ماله هذا؟ أي امبارح كان شغال.